السلام عليكم. عندنا تتبيلة الدجاج. أول شي شوية زنجبيل وكليل الجبل، كاري، فلفل أسود، ملح ولبن. عصرة نص ليموناية، وهاي النص الثاني. طبعا هاي البذر اللي وقعت راح اشيلها. وطماطة واحدة صغيرة مقطعة وشايلة الراس من عندها، ونص فلفل اخضر حلو. راح اخلطهم كلهم سوا وراح نحضر الدجاجة. اهم شي الدجاجة يكون عندنا احنا منظفيها ومنقعيها بالمي والخل من قبل فترة تقريبا ساعتين. هنا عندي هاي الطاولة اللي راح اسوي بيه. اول شي راح نخلي باذنجان، بعدين بطاطا، بصل، بعدين الطماطة، بعدين الدجاجة هيك راح اخليها كاملة. بعدين راح اجيب الخلطة اللي احنا سويناها تتبيلة وراح اخليه فوقها. بعدها بنفس الخلاط راح اخليه معجون. راح اخليه مي وياه. راح اذوبه زين وراح اضيفه بعدين بالطاوة بحيث اوزعها. بعدها لان خليت الدجاجة فوق لازم اغلفها كلش زين. انا اريد نكهة الدجاج تنزل على الخضروات، يعني الخضروات تذبل، فراح اغطيها زين وراح تصير كلش طيبة. واهم شي برتقال، طبعا برتقالاية تكون حاولي ما بيها بذور.